السلام عليكم. اذا نستمر في هذا الفيديو دائما لا سيونس الثانيه. يعني دائما نستمروا مع الكوريكسيون ديال لي زيكزيرسيس اللي شرنا لهم في لا فيديو اللي قبل. دونك سبق لينا شفنا الحل ديال ليكزيرسيس 1 في لا فيديو، والان في هذا لا سيونس غادي ناخذوا ليكزيرسيس 2. الو دائما كما قلنا كيمكن لك توقف لا فيديو وتبحث في ليكزيرسيس ومن بعد ترجع للكوريكسيون. ناخذوا دونك لا كيسيون ايتي ريزودر لي زيكواسيون سويفونت. دونك ناخذوا ليكواسيون ديالنا ا. فوالا اذا كنلاحظوا باش كتختلف هاد ليكواسيون على لي زيكواسيون اللي شفناهم قبل، ان اكس الا بغينا نقولوا مشتى في يعني في الطرفين ديال هاد ليكواسيون، في لي مومبر ديال هاد الطرفين. اذا ولكن غادي باش نلقاو لا فالور ديال اكس اللي غادي تحقق لنا هاد ليغاليتي، بيان سور غادي نتصرفوا بنفس الطريقه، وهي اننا نوضعوا لي زانكوني في جهه ولي كوني في جهه وحده اخرى، بيان في لوتر مومبر. اول حاجه غادي نعاود ليكريتور ديال هاد ليكواسيون، ولكن نوضح فيهم لي زانكوني، لي تيرم اللي فيهم اكس ولي تيرم اللي ما فيهمش اكس. فوالا دونك غادي تكون عندي هاد ليكواسيون فوالا اللي عندهم بلا كولور اللي هما هادو اون روج، فكا دي تيرم انكوني، وهادو اللي بالاخضر باللون الاخضر دي كوني. دونك غادي نحاول هاد اللي هما اون روج يتوضعوا في هاد لو كوتي، لو بروميي كوتي لو بروميي مومبر، واللي هما اون كولور فيرت غادي يتوضعوا في لوتر مومبر. وباش يعني باش نحققوا هذه الحاله ديال يعني لي زانكوني في جهه ولي كوني في جهه، لابد نستعملوا القواعد ديال اون اجوت ميم نومبر. هنا هذا لو كوتي يعني ما مخصصش الموان 5، ما خصهاش تكون هنا موان 5، لان اتفقنا بان هذه الجهه تكون مخصصه لي تيرم اللي كيحتويو على اكس. الوغ خصنا نتخلصوا من موان 5، وباش نتخلصوا من موان 5 دونك اون فا اجوتي لوبوزي دو موان 5، c'est-à-dire اون فا اجوتي لو نومبر 5. دونك غادي نستعمل لون اخر باش الوغ دونك اون فا اجوتي في هاد لو كوتي اون فا اجوتي لو نومبر 5، فوالا بلس 5 باش نتخلصوا من هاد الموان 5. ولكن باش نحافظوا على ليكواسيون ديالنا او بيان ليغاليتي ديالنا، اون فا اجوتي ميم نومبر اللي هو 5، وكنحصلوا على هاد ليكواسيون. فوالا دونك كتبقى لينا غير 2 اكس، باسكو 2 اكس موان 5 بلس هاد لو نومبر 5 كتبقى لينا 2 اكس. موان 5 بلس 5 سي 0، وهنا دونك موان 3 اكس موان 1 بلس هاد لو 5 اللي زدنا. دونك خصنا نزيدو ميم نومبر كما قلنا. هادو هما لي ريغل. maintenant on va se débarrasser de moins 3x، نتخلصوا من moins 3x لان ماشي هذا هو لو كوتي ديالها، ماشي هذا هو لو مومبر ديالها، الطرف اللي خصها تواجد فيه. اذا الطرف اللي خصها تواجد هو الاول كما اتفقنا. دونك on va ajouter l'opposé de moins 3x à chaque membre. voilà دونك غادي نستعمل لون اخر. الوغ غادي نضيف لهذا لو كوتي لو نومبر 3 اكس، يعني لوبوزي ديال موان 3 اكس باش نتخلص منها، وباش نحافظ على ليغاليتي ديالي غادي نزيد ايضا اون اجوت 3 اكس في لوتر كوتي، وكنحصلوا على هاد ليكواسيون. فوالا دونك 2 اكس بلس 3 اكس اللي زدنا، وهنا موان 3 اكس بلس 3 اكس سي 0، دونك يعني كتختفي موان 3 اكس بهذه الاضافه، كتبقى لنا فقط موان 1 بلس 5. maintenant on va simplifier. فوالا دونك صبحوا لينا اون فيريفي واش كتلاحظوا بان كاع لي تيرم اللي فيهم اكس كيتواجدوا في ميم مومبر، ولي تيرم اللي ما فيهمش اكس كيتواجدوا في لوتر مومبر. دونك اون سامبليفي، نكتبوا ايكواسيون فيها سامبليفيكاسيون موان 1 بلس 5 سي 4. الوغ الان باش نتخلصوا من 5، حنا ما بغيناش 5 اكس، بغينا اكس، دونك عندنا 5 فوا اكس، عندنا الملتيبليكاسيون. دونك باش نتخلصوا من هذاك لو نومبر 5 اون فا ملتيبليي بار l'inverse. C'est-à-dire on va multiplier par 1 sur 5. Ou bien on divise sur 5. Donc là, on multiplie par 1 sur 5. باش نتخلصوا من 5 parce que 5 fois 1 sur 5 كتعطينا 1x اللي هي x. ولكن باش نحافظوا كما قلنا على ليغاليتي ديالنا on va multiplier par même nombre. Ou bien on divise par même nombre اللي هو 5. alors كنحصلوا على هاد ليكواسيون، وهاد ليكواسيون فيها سوليسيون ديال اكس، وهي لا فالور ديال اكس اللي هي 4 sur 5، واللي بغى يحولها لا فالور ديال ديسيمال هي 0.8، او لا نخليوها سو فورم دون فراكسيون. الوغ لا سوليسيون ديالنا ديال هاد ليكواسيون سي 4 sur 5. دونك اون باس ا ليكواسيون بي. فوالا
Donc, x racine de 3 plus 4 égale à 2x moins 7. La même chose, غادي نحاول نتعرف على les inconnus ou les connus بهذه الطريقة ديال les couleurs. وأيضا غادي إلا بغينا نقول on va isoler les inconnus و les connus، يعني غادي نعزل دوك اللي هما اللي كيحتويو على x في لو بروميي مومبر، غادي يحتويها في لو بروميي. باغ اكزومبل 4 خصنا نتخلصوا من هذا من هنا، دونك خصها تمشي للطرف لو دوزيام مومبر، و 2 اكس خصها ترجع للطرف الاول. وهذا الشيء كامل بهاد لي ريغل اللي درنا في الاخر في هاد ليكواسيون ا بنفس الطريقه، غير انا غادي نتجاوز هذه المراحل. يعني غنطبق ديك لا تكنيك ديال نوضعوا المعلومه في طرف والمجهوله في طرف اون شونجون سيني. فوالا دونك 2 اكس جبتها لهذا لو مومبر تعطينا موان 2 اكس، و 4 ديتها للطرف الاخر عطاتنا موان 4. من بعد ما كنكتب اول حاجه نكتب موان 7 هي الاولى، عاد نكتب الاعداد ولا لي نومبر اللي غنجيبهم من لو مومبر يعني من الطرف الاول. والقواعد اللي استعملت هنا هما القواعد ديال الاضافه. اون اجوت موان 4 و ميم طون اون اجوت موان 2 اكس. يعني غير هاد المراحل اللي درناهم في لا ريغل الاولى في ليكواسيون الاولى تجاوزتهم درت مباشره. دونك ماتنون كنلاحظوا هنا كاين اللي كيوصل هنا كيكون مولف غير هاد لي نومبر 2 3 كيحسبهم كيعطيهم بهذا الشكل هذا، ولكن هنا كيتبلوكا ربما. ولكن هنا لاحظنا مزيان شنو هي الطريقه باش لقينا هنا 5. في الحقيقه في الاصل درنا لا فاكتوريزاسيون باغ اكس. on a factorisé par x. La même chose, on va factoriser par x ونخليو داك لو نومبر كما هو، ماشي ضروري تحسبوه، ما يمكنش اصلا ما يمكنلاش نحسبوه. دونك كنحصلوا فوالا اون فاكتوريز باغ اكس كتبقى لنا راسين دو 3 موان 2. دونك هذا هو العدد ولا لو نومبر اللي كيلعب الدور ديال 5 في ليكواسيون ا. دونك غادي نخليوه كما هو ونتعاملوا معاه. الوغ اون فا ملتيبليي هنا في هذا لوكا كما درنا ل 5 on va multiplier par 1 sur 5. ici on va multiplier par 1 sur racine de 3 moins 2. donc l'écriture اللي غتكون عندنا هي moins 11 sur racine de 3 moins 2. يعني اولا بالطريقه بحال الشكل ديال on divise sur racine de 3 moins 2 et ici on divise par racine de 3 moins 2. هنا هذا لو نومبر من الاحسن هو مزيان نقدروا نوقفوا هنا، اولا سي ميو كيمكن لينا نقدموه بواحد الطريقه افضل. يعني on va éliminer le radical au دينوميناتور، يعني بالطريقه اللي درنا. دونك غادي ندير واحد البريون بسرعه نوضح فيه الطريقه، يعني بحال الشكل ديال التذكير غابيل. دونك موان 11 سور راسيون دو 3 موان 2 كنضربوا يعني اون هو اي اون با باغ لو ميم نومبر اللي هو لو كونجوغي racine de 3 plus 2, racine de 3 plus 2. Et après, on a identité remarquable. Donc, racine de 3 au carré moins 2 au carré, c'est 3 moins 4. Donc, 3 moins 4, c'est moins 1. Après, on simplifie par moins. Et on obtient cette écriture sur 1, alors égal à 11 fois racine de 3 plus 2, parce qu'on a sur 1. On développe, développement, donc 11 fois racine de 3, c'est 11 racine de 3, plus, pardon, ici 11 fois 2, c'est 22, pardon, ici, c'est 22, c'est pas, voilà. Voilà. Alors la correction ديالنا تكون هي 11 racine de 3 ولا l'écriture ديالنا la même chose ici ماشي هي 6 وانما 22 pardon. Alors c'est 11 racine de 3 plus 22 ماشي 6. Finalement la solution de l'équation ديالنا هي alors la solution de cette équation est 11 racine de 3 plus 6, la même chose هنا غتكون لنا ماشي plus 6 وإنما 22. voilà. alors كيبقى لنا l'exercice 3 فغادي يكون في لا فيديو اللي من بعد.